كان بيألفوا ايه؟ تحركت انا والدكتور عبد الله شاكر والدكتور جمال المراكبي والدكتور محمد عبد السلام، واجتمعنا مع إخواننا في التحالف الوطني بالقرب من ميدان رابعة في اجتماع طويل لمدة 5 ساعات تقريبا، واتفقنا في هذا المجلس الذي حضر فيه ممثلون عن التحالف وهم الدكتور عبد الرحمن البر، الدكتور صلاح سلطان، الدكتور أيمن عبد الغني، الدكتور صفوت عبد الغني، الدكتور عطية عدلان، كممثلين عن التحالف الوطني لدعم الشرعية. ثم قالوا لنا: لو لم تحققوا في مهمتكم هذه إلا 3 نقاط في الوقت الراهن فهذه نعمة عظيمة والحمد لله. قالوا: أولا حقن الدماء وعدم فض الاعتصامات بالقوة، والثانية قالوا تهيئة الأجواء لمصالحة حقيقية، قالوا الثالث الإفراج عن جميع المعتقلين بعد 30 يونيو وإسقاط جميع القضايا. هذا كل ما نرجوه الآن في هذه المرحلة. فذهبت أنا والدكتور عبد الله شاكر والدكتور جمال المراكبي والدكتور محمد المختار المهدي والدكتور محمد أبو موسى، الدكتور محمد المختار المهدي الرئيس العام للجمعيات الشرعية في مصر، والدكتور محمد أبو موسى عضو جبهة أو عضو هيئة كبار العلماء في الأزهر، وأخي الدكتور محمد عبد السلام. ذهبنا وقابلنا الفريق السيسي ومجموعة من أعضاء المجلس العسكري. يا إخواني، أقسم بالله الذي لا إله غيره لقد أسمعتهم ما أرضي به ربي. وعدنا بعدم فض الاعتصامات بالقوة، بل وبعدم إنهاء الاعتصامات. قلت لا بد من إعلان ذلك حتى أطمئن أولادنا وشعبنا. قال: تسمع ذلك غدا. فتحدثت الداخلية اليوم. ثم وعدنا أيضا بتهيئة الأجواء في وسائل الإعلام، ولكن طلب منا أن نهيئ الأجواء نحن أيضا عبر منصة رابعة ومنصة النهضة، وأن تظل الاعتصامات سلمية في أماكنها. والميدان لن يتسامح أبدا في عودة الدكتور محمد مرسي. هذه لا يمكن إطلاقا التنازل عنها، وإلا كنا خونة للدماء، خونة لهذه النفوس الطيبة. قلنا لا يمكن الحديث مع قوم هم الذين أججوا هذا الصراع، فإذا أرادوا أن يتغير هذا الوضع عليهم أن يرحلوا جميعا. فقال أحد الشيوخ منهم: هذا الآن مستحيل. قلنا: نحن لا نعرف المستحيل. سيعود الدكتور مرسي، وستعود الشرعية، الدستور، ومجلس الشعب بإذن الله تبارك وتعالى. والقصة التي حكاها الشيخ محمد حسان في التسجيل أو في التلفزيون ليس فيها شيء من الحقيقة. هو الذي جاء وعرض عليهم، قال لهم: ماذا تريدون؟ قالوا: ننصحك ألا تذهب إلى عبد الفتاح السيسي. ثم جاء رسول له فقال: يا جماعة، قالوا له: والله انصح الشيخ ألا يحمل نفسه ما لا يطيق، وألا يتورط في وعد
لا يستطيع أن ينفذه، لأن الميدان هنا والثوار هنا لهم مطالب ليسوا مستعدين للتنازل عنها. لابد من رجوع الرئيس بصلاحيات كاملة. 2 رجوع الدستور. 3 رجوع مجلس الشورى. هل تتصور واحد عاقل يقترح أن ننصرف من هنا آمنين وأن يخرج الرئيس مرسي آمنا؟ هذا هو فقههم، يؤصلون للجبن والعياذ بالله. فلا ينبغي أن نشغل أنفسنا بهذه المبادرة. هذه ليست مبادرة، هذه فيها بيع للثوار، بيع للمعتصمين هنا منذ 40 يوما. وأنا أتوقع أن يظهر فجأة على الشاشات أو على المنصة ليسرق الأضواء والكاميرات، فهذا هو همهم. حد منكم منتظر الشيخ حسان ولا يعقوب ولا الحويني عشان ننصر بيهم؟ اللي يطلع هنا يا شيخ امين ما يتكلمش نيابة عن حد، ما حدش يتكلم هنا نيابة عن حد. اللي عاوز يتكلم هنشيله فوق راسنا، اللي عاوز يجي هنشيله فوق راسنا. ايد واحدة مع اللي موجود هنا، اللي موجود بره الميدان ما يلزمناش. اللي عاوز يروح لشيخه يروح له، احنا مش هنتحايل على حد عشان يجي عندنا هنا.